واللي يعمله زينا نقول له يا عمنا. اختلافات كتير على الرز بلبن. ازاي نحط عليه نشا؟ لا، ما بتحطش عليه نشا. النهارده جبتلك وصفة جبارة للرز بلبن، هتعمليه بوش مكرمش احلى مليون الف مرة من المحلات، واللي جربه ورايا عارف انا بقول ايه، لان مش اول مرة نعمله على القناة، والحمد لله الوصفة ناجحة جدا وكل اللي جربها شكر فيها جدا جدا. يلا بينا ندخل على المقادير على طول ونشوف معانا ايه. مبدئيا كده معايا نص كوباية من الرز. نص كوباية من الرز بتاخد كيلو من اللبن، علشان نبقى حافظين كده وعارفين احنا بنعمل ايه بالظبط. تقريبا كده على الميزان 100 جرام بالظبط. هناخد الرز